اليوم مستوى الماتش كان في المستوى المطلوب. كنتمناو من الشباب المغربي خصوصا اللاعبين ديال المنتخب الوطني فرحونا وتاهلوا النصف، ان شاء الله يكون الكاس المغربي 100%. من 2004 حنا غابرين، راه المنتخب عنده امكانيات عالية لا من الجامعة لا من اللعابه. كنتمناو من ربي واللعابه يشوفوا بحال الشعب ويفرحوه. نتمناو الكاس الثاني عالمي ان شاء الله يا رب. وديما مغرب، وديما مغرب، والكاس ديال المغرب ان شاء الله يا رب، النفس ديال المغرب، وزيد القدامى المغرب. هذا برافو. هاني.